السلام. مرحبا بكم في لافاب تي ان ولا لافاب بوان تي ان كيما تحبوا. مفيد نحكي في اللافاب على لافاب وعلى الماتيريال تاع اللافاب كيما قلت لكم مره اخرى. حاسي عملت فيديو سور الريكيرف المره اخرى، المره اخرى قبيله حكينا على الريكيرف. دوكو انا كنت مركبه على البوكس بولس اكس. دوكو قلت خلينا نعمل هاد المره فان بتيت ريفيو نعطي راي على البوكس هاد المره. الوغ انا خديت البوكس اكس، خديتها فيت اون باك مع البوكس والدريبر. خديتها انا البوكس، ما خديتهاش بالجون هذايا وبعد نحكيو شويه. حاسين في الباكو تلقى بيان سور البوكس، هوزمون تلقى البوكس، تلقى واش تبتيب سي كلوش. انا ما حاسين تو استعملتها سي دو بلاستيك جو با لا دو بيركس و ان تروك كوم سا. معرفتش تو استعملت هذايا، ما نكذبش عليكم، ça m'inspire pas en fait. Alors, le fameux وما أدراك ما الكابل اليو اس بي. هذايا عندي مديزين فهمت في البوكس، سي با غاف تبع الباكاجين. نلقاو ان ادابتاتور هذايا، ادابتاتور تحط فيه لا كيو 18650 فوالا تحط فيه لا كيو 18650. بعد نحكيو عليها اكثر. تاك تاعت الباكو تحت سو جون لا تلقى les accessoires, alors ça c'est un pin non BF, c'est un pin non BF en fait, une fiche non pas métallage liquide, des joints de rechange, des vis de rechange, et là c'est à carber le coil et tout, d'ailleurs normal tout. En plus tu as fiche deux coils, حابين نجربها déjà installé على الدريبر. Des triples fusées de Clapton en nichrome aussi. Du coup, le coil il est à 0,41. Donc, tu as fait 0,20, 0,21, un truc comme ça. Voilà. Comme les box, le coil, tu as manuel, le claquet, TD, garantie, quoi ça. Alors, فما en pack en plus, un pack high-end. Il y a tout avec une bouteille de refill. Une bouteille de refill, c'est en fait qui traîne le dripper. En fait, نحي le dripper carrément. نحي le dripper carrément. Hop. تحط la bouteille. Ok, en fait, مش c'est pas la même. هذه واحدة أخرى، أنا عندي واحدة أخرى. تحط la bouteille هكا تفيسيها. Hop. تنزل على الليكيد. الليكيد يعرف في البوتيل هنا la deuxième fiole. تو نحكي لكم بعد عليها أكثر. اوكي سوف كو انا ما لقيتش الباك هذاك، لقيت الباك لو باك سامبل كوا. فوالا بون كملنا من الباك هذايا. لو باكاجينغ تاع نحطو دو كوتي. الوغ علاش لا بولس اكس؟ ان فيت فما لا بولس ميكا دو فان دي فيب، فما سي لا 80 وات ماشي خرجت، وفما لا بولس اكس هذيك الاخرانيه اللي خرجت en simple coil, la plus simple en fait, un seul accu. Alors, elle fait 80 mm de haut, enfin c'est compact كما قلت لكم مرة أخرى، 54 mm de large et 27 de profondeur en fait. En plus يديا صغار، شوف يديا صغار وكومباكت على الآخر معناتها. plus bon ça a l'air cheap comme ça خاطر البلاستيك فهمت. Mais bon, l'avantage de la plastique, enfin plastique, je ne sais pas, peut-être de l'ABS, hein, رافت كلي قدو بهم les valises, comme ils sont plus résistants. خفيفة على الآخر. Enfin, ça pèse presque rien, quoi. C'est خفيف. Voilà. Alors, شوفوا هذه démontable, les portes هذوما تنحاو. تاك من هنا تنحى كيف. يعطينا accès direct للبوتل. Le bottle en fait c'est la même que celle de 80 watts, hein. C'est le même principe. Tac, نحي البوتل فما هكا. عرفت هونيك البتيت ايطون هذاك بتنزل تاك يطلع ليكيد يخرج من هنا. تاك بيان سور كدا فما دريبور من الفوق ياليمونتي دريبور ديريكتومون. الوغ لا بوتل هي اول حاجه في البدايه نحكيو على البوتل شنو هي كيفاش اسكو سوبل ما هي سوبل. فما شكون يحبها سوبل، فما شكون يحبها ما سوبل، باش ينزل حسيب حكايات ما عرفتش يدخلوا يصعبوا فيها ياسر الحاصل. انا خويا هذا سامبل على الاخر الدار سامبل. الوغ ما اللي عاجبني فيها باغ كونطخ حكايه سوبل ما سوبل مانيش فيها، سي لو فيت اللي عندك هنا تشد من هنا. فوالا تاك تشد هكايا
تحل juste من هنا ce qui évite le fait تحل من الفوق هكايا ce qui évite le fait اللي تنزل من هنا وتحل الليكيد يطلع لك دوكو تنزل تاك تشد من هنا تحل تاك تاك تلقى البتي سيستيم لا هذا مقصوص ديجا حاضر باش معناتها تاك انا دخلته على الاخر الماكسيموم باش يهبط يمس لو بو لا فيول من اللوطه باش ما يقعدليش ليكيد اللوطه فهمت دوكو enfin je trouve bien la bottle enfin simple et efficace quoi c'est pas extraordinaire mais simple et efficace voilà alors عندنا الباست لاكول هنا بلاصة لاكول هنا بلوس اللوطه الموان الفوق عندنا اللي تدخل ديغازاج من هنا تدخل ديغازاج وقتها دوكو تدخل ديغازاج نورمالمون نحطو كي يبدا شريط البلوس نتاع لاكو خاطر الديغازاج ديما يصير من شريط البلوس دو لاكو دوكو باغ بريكوسيون ماذا بيك الديغازاج يبدا اللوطه خاطر فما دي بوكس الفوق يبدا اللوطه بوكو كون سا ديغاز تبدا انت شاد البوكس هكا كل شيء معناتها نجم يخرج من اللوطه ميم سي ربي يستر هكا فوالا حط لا بوتل نرجعوها لبلاصتها الوغ شتقبل كوم اكو 18650 20700 et 21700 700 j'ai des Samsung ما شفتهم مرة أخرى bref فهمتوني حاسيلو مقلوبة الدنيا 27700 كيما وريت من قبيله l'adaptateur تاع 18650 voilà c'est un truc en silicone alors par contre كيما حكيت لكم على لي ترو دو ديغازاج كي باش تحطوا 18650 نتاعكم حطوا لو موان لوطه لو موان تاع لا كيو تحطوه لوطه فهمت باش كي او كاو قدر الله صار ديغازاج يبدا هذايا ليبر ان فيت البول بوزيتيف يبدا ليبر داكور même si c'est une box électronique en fait faire toutes les protections les courts-circuits comment on appelle ça les résistances basses en fait ça se détecte automatiquement c'est automatique مش كيما فما خاطر فاندي فيب بوكس ميكا فوالا الميكا بيور اي دور ما فماش شويه الكترو ما عجبنيش برشا خاطر لازم اونتروتيان لازم كل شيء بريف هذايا hop sur ressort le truc négatif il est sur ressort voilà on les attaque نحطو la Q 21700 c'est des Samsung c'est des Samsung alors par contre les accus à l'instant aucun Samsung Sony LG aussi alors tout ce qui est FS MXJO là je sais pas quoi les chinoiseries ما نسمعهمش نخاف ما نكذبش عليكم ما نعرفش عليهم خاطر ابارامون يبدلوا في الغلاف نتاعهم البراني بلوس يعطيو في دي يعملوا في دي تيست يعطيو في دي ريزلتا غالطين حاسيلو ما تمام شيء حاسيلو كيما قلت لكم هذايا تنجم تشريهم تبدلهم سا ديبون انت والمونتاج نتاعك تحب تعمل وانت والدريبور اللي باش تحطو تبدل شي با انا عندي وحده هوني اوني دابي كيما ني دابي تو اوني دابي روج تاك تاك فوالا باك تخرج كوم با فهمت كيفاش فهمتوني حاسيل انا نحطو دريبور حكيت مع دريبور زاد في المره لعبت الوغ كي تحط دريبور تبدا البوكس محلوله اول حاجه يسالك هو يقول لك اسكو le coil c'est un nouveau coil c'est un ancien coil en fait des résistances c'est pas des résistances du coup c'est un جديد راك تحط الوتوفو هنا du coup تنزع البليس تحط نيو هوب تروح 0.21 كيما قلت لك من قبيل انا حطيت لي دو ريزيستانس اللي عطاوني في الباك معناتها لي فيوزي دو كلابتون اون نيكروم قالوا 0.41 الواحد du coup طحنا في 0.21 ça va c'est pas c'est presque exact alors لو دريبور خويا انا الدريبور هذا يعجبني علاش تعجبني خاطر شو تاك ريتو من الفوق من هنا الليكيد كي يطلع ويخرج ان فيت بار لا يخرج هنا تاك يهبط من هنا ان فيت يهبط على الكويل ديريكتومون فهمت يهبط ديريكت على الكويل وزاد كي يطلع ما فما يهبط في الكيوف اللوطانيه فما اللوطه يهبط على الكويل من الفوق علاش خاطر انا كي نداني دريبور نحب ديما نحط ليكيد من الفوق باش يهبط ديريكتومون على الكويل فما اكثر سافور نحس سورتو لي بروميير تاف نحس اكثر سافور دوكو هذا يعجبني على الاخر pourtant niveau saveur c'est pas extra enfin c'est pas extra
فما لي سافور مي مش حاجه كبيره، مش حاجه كبيره. فابور سا جو فو كيما قلت لكم تو تعرفوها، ما يهمنيش في الفابور، عطيني جوست نحكي على السافور. فوالا الوغ ce dripper 24 il est 24 de diamètre. Alors par contre les joints ici, les joints ننصحكم هذايا من الاول حطوا عليهم شويه ليكيد باش يلاك معناتها، خاطر باش نحطوا باش نخرج التوب كاب عذاب عذاب كي يبدا شايحين خاصو ياسر بلوس جديد هو سي بور سا ما استعملتش برشا عذاب. شنو باش نقول لكم اخر على البوكس؟ تاك نرجعوه فوالا فوالا. الوغ وي l'air flow l'air flow عليه خويا نشوفوا هكا تاك دور هكا فوالا. شوف فما هوب نجم حاسولو ان فيت نجم تمشي بالوحده هوب سكر 3 فوقانيين، تنجم تسكر من بعد زوز، واحده اللوطه واحده الفوق. ان فيت عندك تنجم تعمل اللي تحب، تنجم تسكر زوز، تنجم تسكر 3 فوقانيين 3 لوطانيين زوز فوقانيين، فهمت؟ سي با مال لو سيستيم، est pas mal en fait. mais s'il y avait والله حاولت معناتها نسكر ونجرب كيفاش معناتها نجرب مع الاير فلو فماشي ما سافور ما خير. فما شويه سافور مي سي با اكسترا معناتها. فوالا جوست لو سيستيم عجبني. كان جا فما سافور هذا ما عادش نسايبو جمله هذا. كان جا فما لي سافور كيما نعرف انا ما عادش نسايب. هوب نحيو تاك نرجعو نحكيو على لو بين هوني. انا فما ركبت البين بي اف بين بي اف ولا في نقطه هذيك ديريكت تاع ليكيد. فما انكلو في الباك لو بين نون بي اف. شنو هي خلو دريب تيب 810 برك عليه معناتها لاصق بالكدا تاك كنا حيتو الكل. وي فما بيت كلوش مي بون هاكا معناتها ريزون بلوس قلت لكم على الريكور قلت لكم فما كلوش ابارامون يعطيو اكثر سافور مي تروف با. وفي كلوش قد وفما شيء فما شيء فما مي با اوتون كو الريكور. شنو مازال اخر تاك هذا دريبر on met de côté. alors pas du coup سامحوني خرج ال V2 خرجت الفيرسيون plus XV2 la carte dripper Z aussi des airflow. je pense 3 systèmes d'airflow. après تلعب apparemment على الفابور وعلى لي سافور و je sais pas quoi. مازلت ما جربتوش ما نكذبش عليكم. كيما قلت لكم خدت مع البوكس هذايا بوتاي ريفيل جوست باش ما نقعدش كي تبدا لبرا باغ اكزومبل تبدا في الشارع ما تقعدش تجبد في لابوتول هذايا تجبد وحل وعبي ولا تهز خويا معاك تعبي لابوتاي ريفيل هذايا فيها 30 هذه ظهري فما زيد 50 شريت واحده 30 تحلها تعبيها بالليكيد. عندك 30 ملل دو ليكيد ما ظهرليش كان باش فابي 30 ملل دو ليكيد وانت لبرا معناتها خرجت امواك عادش تشرب فيه الليكيد تحط لهنا وفي لك خويا هنا تاك تجبد تاك دورها هوني فوالا دو بريفيرونس كي باش تعمل هذايا باش تحط البوتاي ريفيل تنحي لا كيو تسكر معناتها وكاو خاطر يعمل شي فو كونتاكت ولا حاجه تنساوش سي دو ميتال. سكرت البوكس تحط تاك تنزل خويا تعبالك البوتاي وانت مرتاح. هذايا سافو دون لي سافو قد خديت 5,90 مي فما نتاع فما حتى لي 4 €، هذاك خديتها سخطها سولدي قلت برا انا فا. شنو يبقى اخر؟ حكينا على الدريبر، حكينا على البوكس. هذايا صحايبي طاك نحي هذايا خاطر فيها هذايا نرجع فيها الى نتاع الفونت كيزو. اون فيت في الباك يعطيو دو فيول لا دقيقة هذايا شريتها جديد في الباك يعطيو واحدة برك سي دي كروفار يعطيوك واحدة برك والوحدة ظهر لي 3 € ظهر لي حاجة كي الفيول وحدها. وي خاصني نتفكر هكايا هذايا هادشي فيها وهذايا ايمونتي تشد طالع لي زيمون تشوف تاك ايمونتي تشد واحد
الشيبسات نتاع البوكس هذايا بروبريتير نتاع فاندي باي. نتفكر وقتها كانت عندهم كوبيراسيون مع مش مع مودور، مع شركه معناتها شينواز. ابارامون ما تفهموش، صارت مشكله. دوكو فاندي فيب عملوا بوكس وحدهم، بوكس وحدهم، عملوا شيبسات وحدهم اللي هو معناتها من بعد البوكس غليت، خاطر معروف فاندي فيب قبل ما كانش البوكس بتاعها غاليين برشا. غليوا في البوكس خاطر عملوا شيبسات وحدهم معناتها. الوغ دوكو الشيبسات فرونشمون لي رياكتيف معناتها تاك، سورتو كيما قلت لكم نعمل باي باس. هوب دقيقة نجيكم. Il est pas mal, il est réactif, hein, tac tac. Tu vois. نار حبيبي نار. pas mal. شنو مازال اخر باش نحكيو. لا بوتول اللي بيان، enfin شوف كنازل تك تك. ابخي كل واحد كيفاش من بعد تعرف روحك قداش لازمك تنزل باش يطلع الليكيد انا اون طون نورمال سي 3 فوا. نزل عليه 3 فوا باش يطلع الليكيد بكدا. لي زاكو حكينا عليهم. شنو يخرج ما نقولش بلوز امبورطون ان فيت، توصل حداك شي 90 وات. 90 وات. لا بوكس لونسيان اللي قبلها معناتها الفيرسيون 80 وات كانت 80، توا عملوا ميزاجور ولا توصل 90 وات بعد الميزاجور. شفت لي ميزاجور نتاع هذايا ما فما حتى ميزاجور توا قلت باش تزيد تطلع الصون، مي ابخي ما فماش تطلع الصون سون فو، خاطر سامبل اكو باش تعمل معناتها باش تعمل فاب 90 وات كي نتاعك قاعد تشدلك من با شهر نهار، فهمتني. Du coup, ça c'est un détail, hein, les 90 watts, je sais pas quoi. Mise à jour se fait par là, par le câble USB, on est sur le site نتاعهم تهبط الفيشير، ومن بعد le fichier, enfin l'application détectée وحدها تعمل mise à jour نتاعك من pas 2 secondes, ça y est. Alors, اش قاعد داخل في البوكس. البوكس هذا تقبل الكنترول دو تمبيراتور اللي انا نستعملو الجمله. On clique 3 fois. Ouais, voilà, TI en Fahrenheit, NI en Fahrenheit aussi. Je vais en Celsius. Hein. SS, c'est le type de fil. Hein. En volt, directement en volt. Bypass, qui m'a été comme bypass, c'est comme si on va appuyer sur un mode méca. Oh, j'aime bien, hein, bypass. Tac, le bypass réactif à l'autre. Alors, par contre, le mode bypass, on a fait mal à les zones qu'on تعرفوا la loi d'Ohm par rapport à la résistance. Donc que faire la loi d'Ohm. Mais attention, voilà, pour une vape en toute sécurité, je préfère ne pas descendre en dessous de 0,20 ohm. À la résistance, hein, de 0,20 ohm. Après, mais après tout dépend de la Q aussi. Tout dépend de la Q. Alors mode bypass, on a 1, 2, 3. Je sais pas de le node. 1, 2, 3. Tac. Je suis mode power. En watts. Alors pour valider c'est les tac, le power, ça, power, pour valider. En fait c'est simple. On n'a pas besoin de faire les paramètres. On a les paramètres par courbe ou le pré-hit معناتها. تطلع لك عندك أكثر wattage au début de la taf. معناتها كي تجبد تنزل على الباور تطلع لك par exemple 55 ومن بعد ترجع للواتاج المكتوب لهنا. هذاك كيبدا عندك فيل moins réactif en fait كيما نقولوا نحن في ديزل معناتها لو فيل يبطأ شويه باش يسخن، فهمت. مي انا لي فيل الكبار ما نستعملهمش على لي بوكس هكايا، معناتها نستعمل بلوتو على لي بوكس دوبل كويل وكيما الرولو هذيك نتاع لي بوران، البوكس الحرب اللي قلت لكم عليها، فهمتني. هذاك تكونترولي لي واتاج تاك وتعطيها تجاوبك ديريكت. اما هذايا سامبل اكو تاع اون فاب بيبير ترانكيل. تحط كنعرف كي تريبور كيما نعرف انا سافور تاك وتركش على روحك تاع بون كيف. دوكو فوالا. شنو عندي اخر؟ حبيت نحكي لكم زاده على هذايا لو ليكيد. هذايا ليكيد روكيت مان سي ليكيد امريكان. les américains معروفين في الليكيد نتاعهم اللي كيفاش نقولوا في لي زاروم يسون سور بوستي معناتها في الاروم يسون بيان. جربت لي فما انا من الليكيد اللي نلقاهم حاسين الليكيد فرونسيز نلقاهم على لا لي زاروم. انت وزارك خويا انت والليكيد ساعه تلقى لي زاروم بهيل، وانا جيم بيان فيت في لي ليكيد كي تبدا لاروم معناتها لاروم يبدا قوي برشا، فهمت. نحبوا كل برشا سكري ما توانس هكاك، نحبوا السكر نحبوا كل الحكايات هذيك، فهمت. Alors Rocketman, du coup pour les dalles
Les pourcentages c'est 25%. هذا 10%. Donc elle est juste تحس شويه ما حاب 25% ديريكت تجبد النتاف يعطيك ديريكت لي سافور تلقى داك السكري تلقى كل شيء. هذا يا خويا اللي لقيته انا في روكيتمان. روكيتمان كنت قبل نبابي فيه في قبل ما يخرج كونسونطري كنت نبابي فيه قبل ليكيد enfin prêt à vaper. Franchement لقيتهم ils sont pas mal. En plus ils sont en max VG معناتها 100% VG. Ouais لقيتهم pas mal. Du coup خرج كونسونطري ديريكت هبط عليه. هذايا c'est un liquide c'est le goût نتاعو c'est un yaourt à la grecque accompagné de myrtille et de céréales. هذاك مكتوب في الديسكريبتيف نقرا الديسكريبتيف. Du coup بلغتنا نحن ياغورت grec. عرفت الجريك ياغورت grec c'est fort en goût حاطك de nature. myrtille انا خويا الميرتي ما نلعبش معاها. وعندك دي سيريال. السيريال en fait c'est كيما الجرانولا. عرفت ما عرفتش كي تعرفوا اسمه هو ouais il est pas là, moi je touche. Ouais, مش مشكل. Le yogi là qui خرجوا granola fraise, granola banane, beurre de cacahuète, etc. Ouais, il est pas mal. حاسيلو هذايا انا 25% de dosi en max VG. عندي une base neutre 100% VG. نزيد هذايا en 25% يعطيني liquide. تجبد من هنا تعمل une petite taf تشيخ بلي saveurs. En plus je trouve bien le yaourt ou le myrtille ou céréales, j'aime bien. Voilà. وعندي فرد tac نحطو de côté. Ouais, de la même gamme kiff en daille 25%. هذوما c'est une glace fraise chocolat. هذاك تشوفيه مازال معبي شويه. Parce que c'est pas que j'aime pas, mais occasionnellement معناتها كلي حاشي شوكولاته fraise. Alors que le chocolat c'est dur à faire en daille ou en liquide. الشوكولاته صعيب c'est soit يجيك مطعم ça va pas, soit يجي exceptionnel معناتها. Et là j'ai mis le binino. J'ai mis le binino. Meilleur ami de vapoteur. Et voilà. Alors نعمل جدا باش نركز روحي. برا خلينا نعملو ضربة. هذا نعطيكم رايي sur le coup. يا خويا en plus بتروبتيت باش تبلعوا بالليكيد ما فماش un risque de fuite خاطر les air flow فوق جايين en fait. مش نورمال هذا en fait. تاكل فيه ياغورتا ميرتي ومعها البار دو سيريال. ما عرفتش كيفاش نفسرها لكم بار دو سيريال. عرفت ممكن لي باغ يبداو البار دو سيريال اللي يقولوا تاع الانرجي وكل هذيك. en fait c'est ça بار دو سيريال. قلت عليك حطيتها في ياغورت نتاع فيها ميرتي وتاكل فيها. سي اكزاكتومون سا. مش نورمال. بريف j'aime bien le Rocketman. الاخر شو اسمه هو ذا نسيت اسمه انا. شو اسمه هذا والله نسيت اسمه. سي بريف تو مرة جاي نقول لكم عليه. مايمان. فوالا مايمان هذا شي مويان. بورتون كي ذقت في الليكيد بري فابي عجبني. سي بور سا حبيت ناخذ منه كونسونطري. عندي وحده خديت مفين à la fraise de la même مفين مان à la fraise de la même gamme. ما عجبنيش جمله زاد. عجبني جمله بورتون صاحبي كان كيذوق منه عجبو على الاخر. ديكو مبروك عليه. ما عجبنيش في راهي كودره كيفاش تقول مفين فاسد en fait. Voilà الولاد البنات. هذا دوزيام فيديو. ديكو بعد الريكيرف اللي عملناها المره اللي فاتت. La prochaine, voilà, je sais pas, le box نتاع التوب سايد هذيك دوف بو لا بوكس بي اف. je sais pas انتم حاسوا قولوا لي شنو هي الاسئله، شنو هي حاجه تحبوا تشوفوها، شنو هي je sais pas. بشويه on avancera tout doucement.
Voilà, allez. Bah du coup, comme zine, et va bien. Tchuss.